السلام عليكم، اهلا وسهلا ومرحبا مع البادية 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 مع التشين والباديه. ضربة فيا الشمس هذا النهار، راني في البادية نهار السبت. جيت على حساب باش ندير ال live، اييه، وما بغاش يشد لي هنا ال réseau تماما. اورونج عندي، اورونج ما بغاتش تشد، ما بغاش تشد ليا كاع. بالي الشمس. غادي نرجع نمشي مع السطر اخر، نمشي هكا مشرقة في الوسط. سبحان الله، سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم. ما غاديش نوصل حتى للطرف، ما قديتش، راه فيا الرواح وفيا التبوريشه. جيت هذا النهار نجلس شوية في الشمس على التبوريشه اللي راها فيا. شحال تمشيت ولا درت جوج فيديوهات، درت واحد فيه 7 دقائق في القناة الأخرى وساليتو، وراني بدأت ندير هذا وما خرجتش على الطرف. نمشي من جهة ميلودة، الا كون يشد لي تما ال réseau ندير ال live، الا شد لي مزيان. ما كملتش على الطرف وجيت موليه. حاجة لا إله إلا الله ولا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا اله الا الله. نمشي نجيب واحد ال sac ونلقيت اللتشين اللي ندي معايا اللتشين هاد النهار. ما غاديش نولي له تنجبرو تخرف، غاديش نولي هنا تنجبر هاد اللتشين تخرف صافي مبقاش. راه عاد ما نبيوعش، راه عاد نتاع الوسط، راه نتاع الشركة، الخوت كاملين مشروكين فيه. النظر فيه الشمس ما كيبان ليش مزيان، خصني نرجع هاك باش يبان. تبارك الله، هادشي ديال احمد خدم مزيان، داير الورقة. تبارك الله تبارك الله، اللهم بارك. واخا ما فيهش الشجرة، ما فيهاش الورق بزاف، والده ما شاء الله اللهم بارك. والده الشجرة، والده التشينه، والده اللهم بارك. انا غادي عند الليمون نقلع واحد جوج ليمونات نديرهم يديروا لنا لاتاي بالليمون. انا كنشرب غير تاي بالليمون. اودي الحمد لله من دار هاد الشيء. داك النهار جيت عنده كان يابس، كان خضر، يعني ما بانش، ما باينش. دابا من طاب لا باين، اللهم بارك. غادي ندخل في الاخر، غادي ندخل في الرمان، واخا الرمان يابس غادي نفوت فيه. لكن ما غاديش ندير فيه التصوير حتى للتشين صافية. عندي واحد الليمونه فاش ندير لاتاي نسيتها، كنت غادي نفوتها. واحد الشجرة ديال الليمون تبارك الله اللهم بارك، هي هادي. نقلع واحد الليمونه ندير بها لاتاي. اللهم بارك. والده ما شاء الله بها اللي لقلنا ديك اللي غرسنا في الدار حدا الدار ديالنا، حيت كتولد بزاف. حتى هذه ما منوراش، انا سحب لي غير الليمونه ديالنا اللي في الدار. وقفت الليمون، النوار ديال الليمون لقفها الزليج. يلا مع السلامة، شكرا لكم على المتابعة. تابعونا وديروا لنا like واشتراك و commentaire و like.